مرحبا شباب، اليوم راح نسوي وصفة كلش بسيطة وكلش مفيدة، هي السلمون بأبسط طريقة. طبعا هذا السلمون أنا جايبه wild salmon، يعني مو تربية مزارع، لا، يعني عايش بالمحيطات، فهذا يكون مفيد أكثر وصحي أكثر. والطريقة اللي طبعا هو تحضير السلمون بسيط كلش. أنا بالعادة أخذ مقدار كف إيد، يعني ال portion size، فهذا تقريبا 3/4 الكيلو يسوي لي ممكن ثلاث قطع. ابقوا ويانا، راح اشوفكم الطريقة اللي هي كلش بسيطة. okay، هسه هذه قطعة السلمون اللي راح اسويها اليوم، تقريبا قد كف الايد، بس رشة ملح خفيفة، هذا sea salt طبعا، ملح البحر، ورشة فلفل اسود ايضا خفيفة، واخليه بالفرن درجة حرارة 200 مئوية لمدة 20 دقيقة بس. وهاي طلعته من الفرن. اول ما اطلعه من الفرن اعصر عليه عصرة نص ليمونة، وهاي حطيتها بالاخير بصحن التقديم ويا ثلاث خواشق تبولة. اعتقد هاي اكثر اكلة مفضلة واكثر اكلة صحية انا احبها يعني، وجربوها واكيد ما تندمون.